اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لواحد الطريقه اللي كتسهل لنا التعميل ديال الحدوديات سواء من الدرجه الثانيه ولا من الدرجه الثالثه. والان ان شاء الله غادي نطرق لواحد ثلاثه ديال الامثله اللي غادي يساعدونا نفهموا مزيان. نعتبروا واحد الحدوديه كيو لي اكس اللي كتساوي لنا 2 اكس كاري ناقص 3 اكس زائد 1. مثلا ملي كنكونوا كنبغيو نعملوا بحال هاد الحدوديات هادو كنديروا المميز اللي كيساوي لنا بي او كاري ناقص 4 اس سي، وعلى حسب الاشاره ديال ديتا اللي يمكن لها تكون موجبه او سالبه او كتساوي صفر كنهضروا على الحلول. مثلا بالنسبه لهاد الحدوديه هذه دلتا كتساوي لنا بي او كاري اللي هو ناقص 3 او كاري ناقص 4 فوا 2 فوا 1. دونك دلتا كتساوي لنا 9 ناقص 8 اللي كتساوي لنا 1. هذا الشيء كيكافئ لنا باللي الجذر ديال دلتا كيساوي لنا 1. دونك كاين عندنا جوج ديال الحلول. الحل واحد، الحل الاول اللي هو اكس ان كيساوي لنا هو ناقص 3 ناقص جذر دلتا على 2 ا، وعندنا اكس 2 اللي كيساوي لنا ناقص 3 اللي هو ناقص بي زائد جذر ديال دلتا على 2 فوا ا، ومنه اكس ان كيساوي لنا هو 3 ناقص 1 يعني باسكو جذر دلتا هو 1 على 2. عندنا ا هو 2 فوا 2. دونك اكس 2 اللي كتساوي لنا 3 زائد 1 على 2 في 2. دونك اكس 1 كيساوي لنا 3 ناقص 1 على 4 اللي هي 1 على 2، وعندنا اكس 2 اللي كيساوي لنا 4 على 4 اللي كيساوي لنا 1. ومنه كيمكن لنا نقولوا بلي التعميل ديال هذه الحدوديه هذه، لانه بصفه عامه عندنا التعميل ديال واحد الحدوديه بي لي اكس اللي كتساوي لنا ا اكس كاري زائد بي اكس زائد سي. التعميل ديالها بصفه عامه هو ا عامل اكس ناقص اكس 1 عامل الاكس ناقص اكس 2. احنا عندنا في هذه الحاله ديالنا ا هو 2، دونك كيو لي اكس كتساوي لنا هو التعميل هو 2 حيت عندنا ا هو 2 عامل الاكس ناقص اكس ان ناقص الحل الاول اللي هو 1 على 2 عامل الاكس ناقص اكس 2 اللي هو 1. كما شفتوا الطريقه ديال قبيله ديال المميز كتجينا شويه طويله بالمقارنه بالطريقه اللي غندير دابا اللي كتسمى الطريقه ديال الهورنر اللي كترتكز بالاساس على جوج ديال الحوايج. اول حاجه خاصنا نلقاو الجذر ديال الحدوديه، كنمعني بالجذر العدد اللي نعوضوا به اكس في هذه المعادله هذه ويعطينا صفر. مثلا نحسبوا كي ديال زيرو، يعني هي 2 في صفر وكاري ناقص 3 في صفر زائد 1 اللي كتساوي لنا 1 اللي كتخالف صفر. نعوضوا مثلا بكي واحد، بكي ديال واحد هي 2 في 1 وكاري ناقص 3 في 1 زائد 1 اللي كتساوي لنا 3 ناقص 3 اللي كتساوي صفر. دونك واحد كنقولوا هو جذر ديال الحدوديه، يعني هو العدد اللي كيعدم لنا هذه الحدوديه هذه. من بعد ما لقينا الجذر ديال الحدوديه يعني العدد اللي كيعدم لنا هذه الحدوديه هذه كنجيو كنرسموا خط بحال هكا. هنا كنديروا بي ديال هنا هاد العدد اللي كنكتبوه هنا هو العدد اللي كيعدم لنا هذه الحدوديه اللي قلنا هو الجذر. في الحاله ديالنا لقينا باللي الجذر ديال الحدوديه هو واحد، دونك كنكتبوا بي ديال واحد. من بعدها كنجيو وكنشوفوا شنو هو اكبر اس عندنا في المعادله ديالنا. هنا في الحاله ديالنا عندنا اكس كاري هو اكبر اس، دونك في الفوق كاع كنكتبوا اكس كاري. من بعدو كنرتبوا المعاملات تنازليا، يعني اكس صفر. نقولوا دابا كون كانت عندنا اكس 3 هنا، اكس 3 اكس كاري اكس صفر واخا ما يكونش العدد ديالها في المعادله. وهنا من بعد كنجيو كنشوفوا اكس كاري شحال حداها المعامل ديالها. هنا كنكتبوا غير المعاملات. اكس كاري حداها 2، دونك هنا نكتبوا 2. اكس حداها ناقص 3، دونك هي ناقص 3. اكس صفر اي عدد اس صفر قلنا هو 1، دونك هنا هي 1 حنا ما حداه حتى مجهول، دونك هو العدد ديالنا. هنا نكتبوا 1. من بعد العدد اللي الفوق كاع كنهبطوه العدد نقولوه للدرجه الثانيه وكنبداو في الضرب والزائد. 1 في 2 هي 2، 2 ناقص 3 هي ناقص 1، 1 في ناقص 1 هي ناقص 1 زائد 1 هي صفر. وبالتالي كيمكن لنا نقولوا التعميل ديال هذه الحدوديه هذه كيو لي اكس كيساوي لنا اكس ناقص هذا العدد اللي عندي هنا ناقص 1 عامل لجوج فوا اكس ناقص هي ناقص 1 في 1 هي ناقص 1.
وبالتالي ها هو التعميل ديالها. كما لقينا في التعميل الاخر، غتقولوا لي شويه مختلف على التعميل الاولاني. التعميل الاولاني لقينا هو كل اكس كيساوي لنا جوج عامل اكس ناقص واحد على جوج عامل اكس ناقص واحد. غير هي مساله هنا كيعطينا التعميل مباشره. هنا في دلتا كيخصنا ندخلوا داك المعامل اللي الاغلبيه ديالنا يقدر الانسان من يكون كيخدم. يعني كون دخلنا هاد جوج هادي غتجينا هي كولي اكس كتساوي لنا جوج اكس ناقص واحد عامل اكس ناقص واحد، اللي هو نفس التعبير ديالنا ديال قبيله. نجيو دابا نشوفو هاد المثال اللي هو اس ل اكس اللي كتساوي لنا اكس اس 3 زائد جوج اكس كاري ناقص 3 اكس. هادي معادله من الدرجه الثالثه كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو. يمكن لنا نعملو بهاد الطريقه هادي معادلات من الدرجه الثانيه الثالثه، يمكن لنا كاع حتى من الدرجه الرابعه. الان غادي نطرقوا هذا المثال. هنا كما قلت لكم اول حاجه كنقلبوا على الجذر ديال الحدوديه، ودائما كيكون بسيط كيدور ما بين الاعداد صفر واحد ناقص واحد واحد على جوج. ديما خاصنا نجربوا غير هاد الاعداد حيت هما اللي كيتعاودوا بزاف ديال المرات، وعلى حسب كل معادله راه كيبان لك دغيا كيبان لك داك الجذر ديالها. مثلا هنا نعوضوا بصفر، لا عوضنا بصفر اس ديال صفر كتجينا هي صفر أس 3 زائد جوج فوا صفر أو كاري ناقص 3 فوا صفر اللي كتساوي لنا صفر. دونك نقولوا هذا صفر هو جذر ديال الحدوديه. ولكن هنا عندنا هنا نقدروا حيت كما كتشوفوا اكس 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 غنعملوا باكس. هنا عندنا دونك اكس لي اس ل اكس كتولي لنا هي اكس عامل اكس كاري زائد جوج اكس ناقص 3. وبالتالي كيبقى لنا دابا نطبقوا هاد الطريقه اللي قلت لكم غير على هذا اكس كاري زائد جوج اكس ناقص 3، حيت عندنا اكس خارج من الاخر راه معمل بوحدو. نشوفوا نعتبروا واحد بي لي اكس اللي كيساوي لنا اكس او كاري زائد جوج اكس ناقص 3. نحسبوا بي ديال صفر كتساوي لنا هي صفر او كاري زائد جوج فوا صفر ناقص 3 كتساوي لنا ناقص 3 اللي كتخالف صفر، يعني صفر ماشي جذر ديال الحدوديه. نشوفوا بي ديال ناقص واحد هي ناقص واحد او كاري ناقص جوج ناقص 3 اللي كتساوي لنا ناقص 4 اللي كيخالف صفر. نشوفوا بي ديال واحد يعني واحد او كاري زائد جوج فوا واحد ناقص 3 اللي كتساوي لنا صفر. دونك واحد جذر ديال الحدوديه. ومن بعد ما لقينا الجذر ديال هاد الحدوديه هذه اللي اعتبرناها بي لي اكس اللي كتساوي لنا اكس كاري زائد جوج اكس ناقص 3، لقينا باللي الجذر ديال الحدوديه هو واحد. دونك غادي نجيو دابا ونديرو داك الخط كما قلت لكم بحال هكا بي ديال داك العدد اللي هو الجذر ديال الحدوديه اللي هو واحد. وكنرتبوا المعاملات. عندنا هنا هو اكس كاري دونك هي اكس كاري اكس اكس أس صفر. عندنا المعاملات عندنا اكس كاري حداها واحد، عندنا اكس حداها جوج، عندنا اكس أس صفر حداها ناقص 3. وكنهبطوا العدد الفوقاني كاع كنهبطوا للدرجه الثانيه دونك هو واحد. كنبداو في الضرب والزائد. واحد في واحد زائد جوج هي 3، واحد في 3 هي 3 ناقص 3 هي صفر. وبالتالي كيمكن لنا نقولوا بلي التعميل ديال الحدوديه بي لي اكس كيساوي لنا هو اكس ناقص واحد عامل اكس هي واحد فوا اكس هي اكس زائد 3. لقينا بي لي اكس دونك نرجعوا للمعادله الاساسيه اللي عندنا اللي هي من الدرجه الثالثه. دونك كتولي لنا باللي اس لي اكس كتساوي لنا هي اكس عامل الاكس ناقص واحد عامل الاكس زائد 3. يعني عوضنا هاد الحدوديه هذه اللي من الدرجه الثانيه عوضناها بالتعميل ديالها اللي هو اكس ناقص واحد عامل اكس زائد 3. وبالتالي كيكون لنا هذا هو التعميل. كما قلت لكم هنا اس 3 يعني خاص يكون عندنا 3 ديال الحلول منفصله. دونك الا درنا اس ل اكس كتساوي صفر هادشي كيعني لنا باللي اكس كتساوي صفر او اكس كتساوي واحد او اكس كتساوي ناقص 3. نتمنى تكون عجبتكم هاد الطريقه هذه. ولا كانت شي اسئله ما تنساوش تحطوا لنا في دي كومونتير ولا في لاباج ديالنا ديال الفيسبوك، وان شاء الله غادي نحطوا دي زوطخ ميثود ديال الخدمه.